الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا كامل بخير وعلى خير. انا راني ça va والحمد لله، وجمعه مباركة للجميع. اليوم البنات راح ندير لكم روتين بعيدا عن الطبخ والتدابير. اليوم البنات خرجت وديتكم معايا كيما العادة والعوايد bien sûr. كيما راكم تشوفوا اليوم الحال ماشي كامل تاع خرجه صراحة، كان البرد يقتل والشتا ما حبتش كامل تحبس. لكن البنات انا قلت كان يكون الثلج برا ونخرج باش نروح نشري manteau، parce que صح خصني les manteaux اللي كانوا عندي البنات واللي جبتهم معايا، كاين اللي صغاروا عليا. شوفوا البنات اللي جاية لفرنسا نصحها ما ديرش trousseau. البنات انا كامل les manteaux اللي شريتهم في الجزائر وخبيتهم ما لبستهمش من 2018 ل 2020 déjà اولاتها démodاو، وتاني حاجة كامل جاوني صغار. الوزن تاعي يعني زاد شوية، زاد بزاف ماشي شوية. لهذا البنات لقيت روحي غير ب deux manteaux ندور، وكيما على بالكم هنا بزاف البرد، parfois يتشمخولي، parfois نغسلهم ما ينشفوش. المهم البنات رحت نشري manteau، chaque fois نروح نشري manteau نقول ماشي اليوم غدوه بالك يخرجوا des modèles جدد. كيما كنت حابة نشري من بعد طاح ال confinement ما شريتش. قلت اليوم البنات كون يطيح الثلج ونخرج، وكما كان الحال خرجت، و bien sûr جا معايا الزوج تاعي هكا باش يعاوني في الاختيار. voilà البنات، وتاني ترافقتني اليوم في الجولة تاعي انسانه عزيزه على قلبي بالبزاف، واللي هي كل شيء بالنسبة ليا في هذه الحياة، واللي نقولها توحشتك بالبزاف. على بالي بلي كامل عرفتوا شكون هاد الانسانة العظيمة بالنسبة ليا، هي الام تاعي اللي نوجه لها التحية. نقول لك merci ماما على الجولة اللي درناها مع بعض اليوم. فعلا يعني الانترنت تسهل الحياة، تقولشي كانت معانا، يعني معايا انا والزوج تاعي. الزوج تاعي هو دار la cam بالتليفون تاعو، وماما دارت la cam، وقاعدين نخيرو ونقيس ونعاود، وتقول لي لا لا ماشي هادي، لا لا قيسي لي هادي، لا لا شوفي لي هادي. يعني صراحة شغل كانت معايا، وان شاء الله كما يقولوا ما نقعدوش هكا بعاد، ان شاء الله يجي نهار وتكون معايا وندير لكم vlog انا وياها. المهم البنات قلت لكم يعني كان يعني جولة رائعة بالنسبة لي، قضيت يوم رائع. يعني زوج يعني ايش بغيت نقول لكم، يعني كان معايا زوجي وكانت معايا الام تاعي. بالنسبة لي هادو الزوج كل شيء في حياتي، ربي يخليهم لي ان شاء الله وربي يخليني ليهم. المهم البنات نعاودو نولوا لموضوعنا تاع نهار اليوم. كما شفتوا البنات ديت لكم صور ولا مقتطفات من الحوايج اللي جابوهم. البنات صراحة ما كاش حاجة بزاف، كما على بالكم كان ال confinement ما جابوش سلعه جديدة، وتاني داروا الاسبوع اللي فات داروا هذاك اليوم تاع Black Friday، يعني يوم في السنة يديروا فيه les promotions، يكون بيوم الجمعة. normalement كانوا يديروه من قبل ديسمبر، لكن بسبب ال confinement قاع اجلوه، داروه هذا الاسبوع. لكن البنات bon في المدينة تاعي داروا هذا الاسبوع، ما على باليش في المدن الاخرى ولا داروه الاسبوع اللي فات. لكن البنات صراحة الغاشي اللي كانوا بزاف، وانا البنات نتفادى كي يكونوا الغاشي كيما هادو، يعني ما ندخلش كامل وين يكون ازدحام. الزوج تاعي معرض للخطر، يعني ما عندوش المناعة، معرض للخطر في اي لحظة. لهذا البنات انا لسلامة الصحة تاعو والصحة تاعي تانيت، يعني نتجنب اشياء كيما هادو. كيما على بالنا صح فتحوا وكل حاجة، يعني نقولوا ما نقولوش كل حاجة ولات لحياتها الطبيعية، لكن كما يقولوا الوباء مازال ما راحش، ومازالوا هنا، ومازال نسمعوا الاصابات، ومازال نسمعوا يعني الوفيات، ولينا نسمعوا حتى الاقرب لينا يعني يمرضوا، وبلي صح ان الفيروس راهو هنايا. ان شاء الله يا ربي قبل ما يدخل علينا عام 2021 يرفع علينا هذا الوباء والبلاء، ونعاودوا نولوا لحياتنا الطبيعية. الحالة طولت بالبزاف، يعني رانا عام وانا مع الوباء، ربي يحمينا ويعافينا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا من بعد البنات دخلت الكوغا وحبيت نصور لكم هاد المقتطفات من la décoration تاع la Noël. كنت toujours نتردد باش نصورها لكم، لكن البنات بما انني في فرنسا وهذا العام تاعي الثاني ماشي الاول. قلت نصور لكم هكا تعيشوا لحظات معايا، malgré البنات انا كامل الاشياء هادو ما تهمنيش وما على باليش بيهم، وما يعني jamais ولا رحت les rayons كيما هادو. يعني العام اللي فات غير نشوف ال rayon تاع la Noël ندور، mais العام هذا البنات قلت ندير لكم مقتطفات وين ما نشوف كاين les décorations. وهذا العام البنات بسبب الوباء ما راهمش حاطين كيما العام اللي فات، يعني العام اللي فات كانوا كثر من هكا ودايرين décorations كثر من هكا، وتاني كانوا الغاشي كثر من هكا. الغاشي كاين surtout انا رحت البنات كانت الساعة 2 كانوا خدامين، sinon جوية 5 4 تكون quand même شوية غاشي. اما كي شافت كامل هذه الشوكولا قالت لي كاع هذه راح يشروها، زعما c'est sûr راح تقعد وما يرموها، قالت لي تبدير. قتلتني بالضحك مقبل. المهم البنات كيما شفتوا المقتطفات اللي ديتها لكم صغيرة، ومازال ان شاء الله اليامات، ومازال ان شاء الله نزيد نصور لكم الى كنا من الحيين ولا كتب لي ربي ان شاء الله. ما يقولوا انا صراحة وليت ما نقولش ما نديرش des projets يعني في المستقبل، يعني نعيش كل لحظة بلحظتها. يعني الاواني الاخيرة البنات هذه chaque fois ندير حاجة، chaque fois نبروغرامي حاجة ما تخرجليش كيما رانا نشوفو. اما البنات قلت نعيش كل نهار بنهارو، وكل نهار نقول الحمد لله، هذا ما كان. المهم البنات انا لقيت ال manteau اللي كنت حباته، يعني شريت une veste simple تاع tous les jours، دوك نصورها لكم. وزوجي شرا تاني واش كان خاصو. زوجي البنات قال لي ما تبارطاجيش واش شريت، كيما على بالكم هو ما يحبش نبارطاجي صوارو ولا نبارطاجي حاجة لي يشريهم ولا. mais البنات دوك نزيد نعاود له، ولا قال لي لا لا احترم رايه، نصور لكم فقط انا واش شريت. شريت يعني شريت chemisier وشريت un manteau، يعني هذا ما كان، هذا واش لقيت عجبني. قلت لكم ما لقيتش بزاف les choix. المهم البنات وكما راكم تشوفوا سيد ديت لكم قد ما نقدر صور هكا البنات، فعلا حتى نتوما تجولوا معايا ونعيشكم هاد اللحظات. قولوا لي فقط الى عجبوكم من نوع من هاد الروتينات هكا باش نكثر لكم من الجولات. voilà البنات، ومقبل ما يخلص الفيديو تاعي حبيت نوجه شكري الخاص لقناة فلان ديزاد، اللي ما عندي ما نقول في هذه القناة وما عندي ما نقول في هذه الإنسانة.